أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في الخطبة الماضية ذكرت لكم غزوة مؤتة، فقد ورد تفصيل أكثر لها كالتالي: حين ودع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن رواحة قال ابن رواحة: يا رسول الله، مرني بشيء أحفظه عنك. قال: إنك قادم غدا بلدا السجود فيه قليل فأكثر السجود. هذه نصيحة عظيمة، فالبلاد التي نقيم فيها في العصر الراهن يسود فيها الحال نفسه، إذ الناس قد نسوا الله تعالى، فيجب على الأحمديين أن يهتموا بعباداتهم بكثرة في هذا العصر. قال عبد الله بن رواحة: زدني يا رسول الله. فقال له صلى الله عليه وسلم: اذكر الله فإنه عون لك على ما تطلب. فذكر الله مهم جدا. فقام ابن رواحة من عنده صلى الله عليه وسلم حتى إذا مضى ذاهبا رجع فقال: يا رسول الله، إن الله وتر يحب الوتر. فقال: كفاك يا ابن رواحة، فهل ستظل تسألني؟ يا ابن رواحة، ما عجزت فلا تعجزن، إن أسأت 10 أن تحسن 1. أي إذا أنجزت حسنة لله بعد ارتكاب سيئات كثيرة وكان في قلبك خشية الله، فإن الله عفو، فهو يعفو عن عاملي الحسنات ورحمته واسعة جدا. فاسعوا جاهدين دوما لإحراز الحسنات واجتناب السيئات، لا أن ترتكبوا دوما 10 حسنات ثم تعملوا حسنة 1. كلا، بل التائب الحقيقي إذا صدرت منه سيئة فهو يسعى لاجتنابها للأبد وينجز الحسنات لكي ينال فضل الله تعالى. باختصار، حين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تعجزن عن أن تحسن 1، قال ابن رواحة: لا أسألك عن شيء بعدها. فلما ودع الناس عبد الله بن رواحة مع من ودعوا من أمراء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكى، فقالوا: ما يبكيك يا ابن رواحة؟ فقال: أما والله ما بي حب الدنيا ولا صبابة بكم، ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ آية ذكرت فيها النار، وهي: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
فلست أدري كيف لي بالصدر بعد الورود، فهذا كان سيحدث. فقال المسلمون: صاحبكم الله ودفع عنكم أي السيئات وردكم إلينا صالحين. فقد دعا المودعون للجميع، فهذا ما كانوا يخافون، وإلا قد قال الله تعالى: إن المؤمن لن يدخل النار. والمراد من ورود النار أن المؤمنين يجدون نصيبا من النار في صورة إيذاء الكفار، فالنار بعد الموت تبتعد عنهم كثيرا. وكان الصحابة يدركون ذلك، فقالوا: دفع عنكم هذا الأذى المادي أيضا، وأعادكم إلينا صالحين، وأن يحالفكم فضل الله تعالى. لقد ورد أن سيدنا عبد الله بن رواحة خرج من المدينة بعد صلاة الجمعة، فعن ابن عباس قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن رواحة في سرية، فوافق ذلك يوم الجمعة، فغدا أصحابه، فقال: أتخلف فأصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ألحقهم. فلما صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رآه، فقال: ما منعك أن تغدو مع أصحابك؟ فقال: أردت أن أصلي معك ثم ألحقهم. قال: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما أدركت فضل غدوتهم. أي حين بعثت سرية وجب عليك أن تخرج فورا دون أن تفكر في الجمعة. في هذه المعركة نجد ذكرى قتال سيدنا خالد بن الوليد رضي الله عنه أول مرة في صفوف المسلمين، فقد كان فارسا مشهورا، لكنه شارك في هذه المعركة بصفته جنديا عاديا. فحين جهز النبي صلى الله عليه وسلم الجيش كان سيدنا خالد قد أسلم قبله ب3 أشهر فقط. فلما بلغ المسلمون على مسافة من المدينة علم بهم العدو، فبدأوا يستعدون للمقاومة. ويبدو أن المنافقين في المدينة واليهود كانوا قد أشاعوا خبر اجتماع المسلمين وسيرهم إلى الشام، لكي يتمكن العدو المسيحي من اتخاذ تدابير الدفاع. كان شرحبيل بن عمرو حاكما رومانيا على المناطق الجنوبية من الشام المتاخمة لجزيرة العرب، وقد وصلته أخبار سير هذا الجيش من جواسيس رومان في المدينة، ثم بدأ بجمع الجيش من القبائل الحليفة للرومان في جنوب الشام، كما أرسل أخاه مع بعض الرجال كطليعة لجمع أخبار الجيش الإسلامي. من جهة أخرى جهز شرحبيل بن عمرو جيشا يزيد على 100,000 مقاتل، فلما وصل المسلمون إلى وادي القرى أرسل شرحبيل أخاه سدوس مع 50 مشركا، فقاتلوا المسلمين، لكنهم هزموا وقتل سدوس. تقدم المسلمون ووصلوا إلى منطقة معان في الشام، وهي تقع قبل مؤتة. هناك علم الصحابة بكثرة العدو وتجمعه، وعلموا أن هرقل جاء إلى منطقة مآب في البلقاء مع 100,000 روماني، وانضم إليه 100,000
عربي من شتى القبائل. يقول العلامة الزرقاني إن هذا الجيش قد يكون هو نفسه الذي جمعه شرحبيل. أقام الصحابة في معان ليلتين وتشاوروا في الأمر. اقترح البعض إرسال رسالة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لإخباره بالوضع حتى يرسل مزيدا من الجيش دعما أو يصدر أمرا آخر فينقذوه، لكن حضرة عبد الله بن رواحة رضي الله عنه شجعهم وقال: يا قوم، والله إن ما تكرهونه الآن هو ما خرجتم لطلبه، فقد خرجتم طلبا للشهادة، لا نقاتل الناس بعدد أو قوة، أي ليس بناء على جهادنا على عدد، أي ليس بناء جهادنا على عدد أو قوة، بل بدين الحق الذي أعزنا الله به، فانطلقوا، فما هي إلا إحدى الحسنيين، النصر أو الشهادة. فقال الصحابة رضي الله عنهم: صدق والله، ثم ساروا. فلقوا جنود هرقل من الروم والعرب عند تخوم البلقاء بقرية يقال لها مشارف. فلما اقترب العدو انحاز المسلمون إلى قرية يقال لها مؤتة، حيث وقعت هذه المعركة بين الحق والباطل، وأعد المسلمون عدتهم للقاء العدو. وقال أبو هريرة رضي الله عنه الذي حضر هذه المعركة: لما اقترب العدو رأينا من العدد والسلاح والخيل والديباج والحرير والذهب ما بهر بصري. فقال لي ثابت بن أرقم: فقال لي ثابت بن أقرم: يا أبا هريرة، ما لك؟ كأنك ترى جموعا كثيرا. قلت: نعم. قال: لم تشهد معنا بدرا؟ إنا لم ننصر بالكثرة. قال ابن إسحاق: تعبأ المسلمون للمشركين وجعلوا رجالا على الميمنة والميسرة. ثم ورد عن استشهاد زيد بن حارثة رضي الله عنه، فاقتتل القوم قتالا شديدا، فقاتل زيد بن حارثة براية رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى استشهد برماح العدو. ثم أخذ جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه الراية فقاتل بها، فوجد صعوبة في القتال، فنزل عن فرس له شقراء فعقرها، ثم قاتل القوم حتى استشهد. وكان جعفر أول من عقر فرسه قتالا في سبيل الله. وقال أحد بني مرة بن عوف، وكان شهد غزوة مؤتة: والله لكأني أنظر إلى جعفر حين اقتحم عن فرسه له شقراء ثم عقرها ثم قاتل حتى قتل وهو يقول: يا حبذا الجنة واقترابها، طيبة وباردا شرابها، والروم روم قد دنا عذابها، كافرة بعيدة أنسابها، علي إذ لاقيتها ضرابها. والآن يترجم حضرته هذه الثلاثة أبيات إلى اللغة الأردية. وفي حديث عبد الله عن أبي عامر عن أن جعفرا رضي الله عنه لبس السلاح ثم حمل على المشركين
حتى إذا خاف أن يخالطهم رجع فألقى السلاح ثم حمل على العدو وطاعنهم بالرماح حتى قتل. قال ابن هشام إن جعفر بن أبي طالب أخذ اللواء بيمينه فأخذه بشماله فقطعت، فاحتضنه بعضديه حتى قتل رضي الله عنه وهو ابن 33 سنة، فأثابه الله بذلك جناحين في الجنة يطير بهما حيث شاء. ويقال إن رجلا من الروم ضربه يومئذ ضربة فقطعه بنصفين. وروى البخاري والبهقي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كنت في تلك الغزوة فالتمسنا جعفر بن أبي طالب فوجدناه في القتلى، ووجدنا في جسده 69 من طعنة ورمية. وفي رواية عنه قال: وقفت على جعفر بن أبي طالب يومئذ وهو قتيل فعددت به 50 من طعنة وضربة ليس منها شيء في دبره، أي تلقاها كلها من أمامه. لما استشهد جعفر رضي الله عنه حمل عبد الله بن رواحة راية الإسلام وتقدم على جواده. تردد بعد التردد، أي بعد أن تولى عبد الله بن رواحة إمارة الجيش بعد استشهاد جعفر رضي الله عنهما، تردد وشك وخاف في قلبه فقال هذه الأبيات: أقسمت يا نفسي لتنزلنه طائعة أو لتكرهنه، إن أجلب الناس وشد الرن أشد الأقواس، ما لي أراك تكرهين الجنة، قد كنت مطمئنة، هل أنت إلا نطفة في شنة، أي قطرة سقطت من قربة قديمة. وبعد قراءة هذه الأبيات نزل عن جواده، فجاء ابن عمر رضي الله عنه بلحم مع عظم وقال: تقوى بهذا، أي كل هذا اللحم المشوي لتشد به صلبك، فقد واجهت أياما صعبة. فأخذ عبد الله اللحم مع العظم وانتهش منه نهشة، ثم سمع صوتا وجلبة في ناحية العسكر، وكان القتال قد بدأ وتضاربت السيوف، فقال لنفسه: أما زلت في الدنيا، أي ما زلت تأكل اللحم والناس يتقاتلون بالسيوف. ثم رمى العظم من يده وأمسك سيفه وتقدم وقاتل حتى استشهد، وسقطت الراية من يده واختلط المسلمون والمشركون، وتراجع بعض القوم، فصاح بهم عتبة بن عامر وقال: يا قوم، القتال وجها لوجه خير من القتال مدبرين. وهكذا حمسهم وشجعهم. وفي رواية أخرى: دفن زيد وجعفر وعبد الله رضي الله عنهم في قبر واحد. قال أبو عامر رضي الله عنه: عندما استشهد عبد الله بن رواحة رضي الله عنه أصابت المسلمين هزيمة شديدة. يقول: لم أرى 2 منهم معا، بل تشتتوا وتفرقوا، فحمل أنصاري الراية وركزها أمام الناس، ثم قال: إلي أيها القوم. فبدأ المسلمون يجتمعون ثانية، وعندما كثروا ذهبوا إلى خالد بن الوليد رضي الله عنه، فقال خالد للأنصاري: لن آخذها منك فأنت أحق بها. فقال الأنصاري: والله ما حملتها إلا لك. على كل حال، ورد في بيان إمارة خالد بن الوليد وهزيمة المشركين وإعلام الله رسوله صلى الله عليه وسلم بالنصر ما يلي:
قال أبو يسر الأنصاري رضي الله عنه لما استشهد عبد الله بن رواحة رضي الله عنه أعطيت راية الإسلام لثابت بن أرقم، فقال ثابت لخالد بن الوليد أنت أعلم بالقتال مني، فأعطيت الراية لخالد بن الوليد رضي الله عنه. قال ابن إسحاق لما حمل خالد بن الوليد الراية دافع الناس وجمعهم، ثم مال بجيشه إلى جهة وتحيز، فانحاز العدو عنهم وأنقذ المسلمين وعاد بهم. وكان هذا التراجع في رأي ابن إسحاق في الحقيقة نجاة من الروم، لأن أكثر من 2000 مسلم كانوا قد اختلطوا بالروم، بينما كان عدد المسلمين 3000 فقط. ولهذا السبب سميت هذه السرية نصرا وفتحا، لأن العدو كان قد أحاط بالمسلمين وتجمع ضدهم. عادة في مثل هذه الظروف كان يمكن أن يستشهد جميع المسلمين، وكان ذلك محتملا، لكن القول بذلك يتعارض مع قول النبي صلى الله عليه وسلم حتى يمنحكم الله الفتح، كان يعني من الفتح النجاة، فإن الفتح يحمل وجوها متعددة. كتب معظم المؤرخين أن خالدا رضي الله عنه ورفاقه قاتلوا العدو حتى هزموه. قال أبو عامر رضي الله عنه عندما حمل خالد رضي الله عنه الراية هاجم العدو فهزمهم الله تعالى هزيمة شديدة لم تر هزيمة مثلها، حتى قتل المسلمون منهم ما شاءوا. هذه رواية أخرى. ورد عن خطة خالد بن الوليد الحربية، أعاد خالد رضي الله عنه تنظيم الجيش في مؤتة، واختار مجموعة من الفرسان وأمرهم أن يعسكروا سرا خلال الليل جنوبا باتجاه جزيرة العرب خلف الجيش الإسلامي في مكان لا يراهم فيه الروم. وأمرهم خالد رضي الله عنه أن ينقسموا إلى عدة مجموعات، وأن يتقدموا من خلف الجيش الإسلامي نحو مؤتة، وأن يرفعوا أصواتهم بالتكبيرات بأعلى صوت، وأن يجرحوا خيولهم في الأماكن الترابية ليثيروا غبارا كثيفا. كان الهدف من كل هذه الإجراءات أن يعتقد العدو أن تعزيزات إضافية قد وصلت لدعم المسلمين. قال ابن عمر رضي الله عنه أن خالدا غير من ترتيب الجيش، فجعل مقدمته ساقة وساقته مقدمة، وجعل ميمنته ميسرة وميسرته ميمنة، فأنكر العدو حالهم وقالوا قد جاء المسلمين مدد، لأنهم رأوا وجوها جديدة أمامهم فرعبوا وانكشفوا منهزمين. هذا جاء في فتح الباري. عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى زيدا وجعفرا وابن رواحة للناس قبل أن يأتيهم خبرهم، فقال أخذ الله الراية زيد فأصيب، ثم أخذ جعفر فأصيب، ثم أخذ ابن رواحة فأصيب، وعيناه تذرفان حتى أخذ سيف من سيوف الله حتى فتح الله عليهم. هذه رواية صحيح البخاري. وقال أبو قتادة ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم إصبعه ثم قال اللهم إنه سيف من سيوفك فانصره، فمن يومئذ سمي خالد بن الوليد سيف الله. وبحسب رواية استمرت هذه المعركة إلى 7 أيام. تحدث حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا عن ذلك فقال هذا كان أول جيش خرج من الإسلام لمواجهة المسيحية. عندما وصل هذا الجيش إلى حدود الشام علم أن القيصر قد أتى أيضا في هذا الاتجاه، ومعه 100,000 جندي روماني،
بالإضافة إلى قرابة 100,000 جندي من القبائل العربية المسيحية. وعندئذ أراد المسلمون أن يتوقفوا في الطريق ويرسلوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخبر لكي يرسل مددا إضافيا إذا شاء، أو يعطيهم تعليمات جديدة. عندما كانوا يتشاورون في الأمر، قام عبد الله بن رواحة بحماس وقال: يا قوم، لقد خرجتم من دياركم للاستشهاد في سبيل الله، والآن تجزعون مما خرجتم لأجله. ثم قال للناس: إننا لا نقاتل الأعداء بسبب عددنا أو قوتنا أو كثرتنا، بل نحن نقاتل لنصرة هذا الدين الذي أنزله الله تعالى علينا بفضله. فإن كان العدو أكثر عددا فليكن، وفي النهاية سننال إحدى الحسنيين، إما النصر أو الشهادة في سبيل الله. عندما سمع الناس كلام ابن رواحة قالوا: إن ابن رواحة يقول الحق تماما. وتحرك الجيش إلى الأمام فورا، وعندما رأوا الجيش الروماني يتقدم نحوهم قاموا بتنظيم صفوف جيشهم في منطقة مؤتة، وبدأت المعركة. وبعد وقت قصير قتل زيد بن حارثة الذي كان قائد المسلمين. عندها حمل راية الجيش الإسلامي جعفر بن أبي طالب ابن عم الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، وتولى قيادة الإسلام. وعندما رأى أن جموع العدو تتزايد وأن المسلمين لا يستطيعون حمل ضغطهم بسبب قلة عددهم، ترجل عن فرسه بحماس وعقرها، وكان ذلك يعني أنه لن يفر من الميدان أبدا، وأنه يفضل الموت على الهروب. كان ذلك من عادات العرب، حيث كانوا يقطعون أرجل الخيل حتى لا تسبب الدمار في الجيش بالجري هنا وهناك بدون فارس، أي لا تسبب الفرس أيضا دمارا. لذلك لم يكونوا ينزلون فقط عن الخيل، بل كانوا يقطعون أرجلها أيضا. بعد فترة قصيرة من القتال قطعت يمناه فأمسك الراية بيسراه، ثم قطعت بيسراه أيضا فضم الراية إلى صدره بطرفي ذراعيه المقطوعتين، وبقي صامدا في الميدان حتى استشهد. ثم أخذ عبد الله بن رواحة الراية كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقتل أيضا وهو يقاتل العدو. في ذلك الوقت لم تكن هناك فرصة للمسلمين للتشاور واختيار قائد لهم، وكادوا أن ينسحبوا من الميدان بسبب كثرة جيش العدو، إلا أن خالد بن الوليد أخذ الراية بتشجيع من صديق له، واستمر في مواجهة العدو حتى المساء. وفي اليوم التالي خرج خالد مرة أخرى بجيشه المتعب والمصاب لمواجهة العدو، وصنع حيلة حربية ضبطية بجعل مقدمة الجيش في المؤخرة والمؤخرة في المقدمة، وجعل الجناح الأيمن أيسر والأيسر أيمن، ورفع بعض الشعارات التي جعلت العدو يعتقد أن المسلمين تلقوا مددا إضافيا، فتراجع العدو، واستطاع خالد إنقاذ الجيش الإسلامي والعودة به. انسحب العدو من تلقاء نفسه، ولم يقم المسلمون بمطاردتهم، ليس خوفا منهم، بل لأن العدو تراجع من تلقاء نفسه. وقد أخبر الله تعالى رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم عن هذه الواقعة في نفس اليوم عن طريق الوحي، فأعلن وجمع كل المسلمين في المسجد. وعندما صعد المنبر كانت الدموع تنهمر من عينيه. قال: أيها الناس، إني أخبركم عن الجيش الذي ذهب إلى هذه المعركة. لقد واجه العدو بعد أن غادر من هنا، وبعد أن بدأ القتال قتل زيد أولا، فادعوا لزيد. ثم أخذها جعفر فهاجم العدو حتى استشهد، فادعوا له أيضا. ثم أخذها ابن رواحة وجعل الجيش يقاتل بشجاعة كبيرة، وأخيرا
استشهد هو الآخر فادعوا لهم جميعا. ثم أخذ الراية خالد بن الوليد، لم أعينه قائدا بل عين نفسه بنفسه وهو سيف من سيوف الله. وجاء في تفصيل وقوع هذا الحدث بحث من أحد الناس، فأنقذ خالد بن الوليد جيش المسلمين من الهلاك ورجع، وأصبح وصف الرسول صلى الله عليه وسلم لخالد شائعا، فأصبح يدعى بها بعدها سيف الإسلام. كان المسلمون الآخرون يعيرون خالدا بسبب تأخر إسلامه، واشتبك مرة في عراك مع عبد الرحمن بن عوف، فاشتكى عبد الرحمن إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، فعنف الرسول صلى الله عليه وسلم خالدا وقال له: يا خالد، أتسيء إلى رجل حضر بدرا؟ والله لو أنفقت مثل أحد ما بلغ ذلك مد عبد الرحمن ولا نصفيه. أجاب خالد: ولكنهم عيروني وكان لابد أن أرد عليهم. عند ذلك التفت الرسول صلى الله عليه وسلم إليهم قائلا: لا تعيروا خالدا، إنه سيف من سيوف الله سله الله على الكافرين. وتحققت هذه النبوءة حرفيا بعد سنوات قلائل. عند عودة خالد إلى المدينة مع جيش المسلمين، قام بعض المسلمين الذين يصحبوه بوصف انسحابهم على أنه فرار وضعف في الإيمان. كانوا يقصدون من ذلك أنه كان من واجبهم أن يموتوا هنالك مقاتلين بدلا من العودة. فعنف الرسول صلى الله عليه وسلم الناقدين وقال إنهم ليسوا بفارين، بل كانوا جنودا ينسحبون ليتحيزوا إلى فئة ليعاودوا الهجوم. وبذلك أنبأ النبي صلى الله عليه وسلم عن الحروب المستقبلية التي كان المسلمون سيواجهونها في الشام، والتي أبدى فيها خالد بن الوليد شجاعة عظيمة. قال المصلح الموعود رضي الله عنه في إحدى المناسبات متحدثا عن احترام العلم وآدابه: إن الأمم تعظم أعلامها وتحترمها كثيرا، أحيانا تقدم تضحيات كبيرة لانتزاع العلم من العدو، وأحيانا تقدم الأقوام تضحيات عظيمة لحماية علمها. وهذا ليس شركا، بل كما يعد الجميع جلوس الابن في مكان أعلى أمام أبيه أمرا غير لائق، لأن ذلك يعد في غاية المجاز إهانة للأب. كذلك إن انتزاع العلم من قوم يعني أن كرامتها وعزتها قد دست في التراب. لذلك سنت الجماعة أيضا لحماية لواء الأحمدية ولواء مجلس خدام الأحمدية، ويعين أعضاء مجلس خدام الأحمدية لحمايتها. يتابع سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه يقول: لذلك تضحي الأمم بأرواحها، لكنها لا تتحمل أن يقع علمها في قبضة العدو. عندما تغرس عظمة العلم في قلوب أفراد الأمة، فإنها تعدهم ليكونوا مستعدين للتضحية بأرواحهم إذا لزم الأمر لحماية علمهم، لأن الأمر في هذه الحالة لا يتعلق بقطعة خشب أو قماش، بل يتعلق بكرامة الأمة المتمثلة أمامهم في شكل العلم. لقد ذكرت مرات عديدة من قبل أننا نرى مثل هذه الأمثلة في سيرة الصحابة رضوان الله عليهم أيضا. ففي إحدى المعارك كان علم الإسلام بيد ضابط مسلم. ما كان الناس في تلك الأيام يصنعون أعلاما فاخرة، بل كانوا يربطون قطعة قماش أسود على عصا بسيطة، ولكن سواء كانت تلك قطعة قماش أسودة أو عصا بسيطة، كان الأمر يتعلق بكرامة الأمة. ما كان ينظر إلى قيمة العلم المادية، بل كان الاعتبار الوحيد هو أن كرامة الأمة تكمن في حماية هذا العلم. على أي حال، في تلك المعركة هاجم النصارى الذين كانوا
يحاربون المسلمين المكان الذي كان فيه علم المسلمين بوجه خاص. كان العلم بيد جعفر رضي الله عنه، وذلك في معركة مؤتة. عندما هاجموا قطعت يد جعفر، فأمسك العلم بيده الأخرى على الفور، وعندما رأى العدو أن العلم لم يسقط هاجم مرة أخرى، فقطعت يده الأخرى التي كان يمسك بها العلم، فأمسك العلم بساقيه على الفور، ولأنه لا يمكن الإمساك بالعلم بالساقين لوقت طويل، نادى بصوت عال أن يتقدم مسلم ويأخذ العلم، وقال: أيها المسلمون، حذاري أن يسقط علم الإسلام. كان ذلك العلم من قماش أو خشب بسيط، لكنه سماه علم الإسلام، وقال: إنه وإن كان من خشب ومن قماش بسيط ولكنه علم الإسلام، لذلك يجب حمايته. فتقدم ضابط آخر وأمسك العلم يقول مبديا رأيه: أعتقد أنه كان خالد بن الوليد الذي أمسك بالعلم، ولكنني أرى أنه لم يكن خالد بن الوليد، بل كان صحابيا آخر، ثم سلم العلم إلى خالد بن الوليد لاحقا. انظروا، إنها مجرد قطعة قماش ومجرد عصا خشبية، ولا قيمة خاصة لهذا القماش أو الخشب في الإسلام، ولكن فيما يتعلق بمسألة الشرف القومي فإن الإسلام لا يمنع من ذلك. لذلك قال هذا العلم الإسلام: احذروا أن يسقط. ولم يستنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا القول، بل كان أحيانا يعظم مثل هذه الأمور بنفسه، فيقول: من سيأخذ هذا العلم؟ في بعض المعارك كان صلى الله عليه وسلم يقول: سأعطي العلم شخصا يحافظ على عزته. وكان الصحابة رضوان الله عليهم يتسابقون للحصول على هذا العلم. أقول هذا البيان سوف يستمر مستقبلا بإذن الله. استمروا في الدعاء للظروف السائدة في العالم بوجه عام، كما أقول دائما، وفي هذه الأيام خاصة أدعو من أجل الأوضاع السائدة بين باكستان والهند، لينهي الله الظلم ويحمي المظلومين، ليمنح الله الحكومات العقل لحل المشاكل بالصلح والسلام بدلا من الاتجاه نحو الحروب، ليكونوا ملتزمين بالاتفاقيات الدولية، وليوفق الله المنظمات الدولية أيضا، حيث يصعب الحصول على العدل هذه الأيام، ولكن نسأل الله أن يوفق هذه المنظمات وكذلك الأصدقاء المتعاطفين مع الطرفين ليتمكنوا من حل المشاكل بين هذه البلدان. على أي حال، تقول باكستان وتصدر تصريحات من وزرائها بأنه ليس لهم أي علاقة بالحادث الإرهابي الذي وقع في كشمير، وإذا كان لديكم شك فيمكنكم إجراء تحقيق من خلال هيئات الأمم المتحدة، وهذا ما ينبغي أن يحدث بدلا من أن نتقاتل. ينبغي لحكومة الهند أيضا أن تظهر موقفا إيجابيا حيال هذه القضية، وندعو الله تعالى أن يهدي الطرفين إلى سبيل العقل والحكمة، فإذا اندلعت الحرب فسيتكبد الطرفان خسائر فادحة، إذ لا يقتصر ذلك على الجنود فحسب، بل سيمتد ليشمل الأبرياء والمظلومين الذين يسحقون دون ذنب. هذا هو واقع الحروب اليوم، وهذا ما يحدث. فلندعو لجميع المظلومين في العالم. إن العالم على ما يبدو يقف على شفا الدمار، أنقذه الله تعالى من الدمار المحقق، ولن يتحقق ذلك إلا بتوبة الناس وخضوعهم لله. نسأله تعالى أن يوفقهم لذلك وأن يرزقنا التوفيق للدعاء. والآن سأؤم صلاة الجنازة بعد صلاة الجمعة لشهيد هو السيد محمد آصف بن السيد رفيق أحمد من قرية بلير في محافظة قصور بباكستان. لقد استشهد على يد معادي الأحمدية في 24 أبريل إثر إطلاق نار. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان عمره الفقيد عند استشهاده 19 عاما، فكان شابا يافعا. وتفصيل الفاجعة أنه في تلك الليلة حوالي الساعة 11 إلا ربعا خرج السيد محمد آصف على دراجة نارية برفقة جاره الأحمدي السيد اثنان أحمد لشراء بعض الحاجيات المنزلية من خارج القرية، إذ كان أصحاب المحلات في القرية فرضوا مقاطعة اقتصادية على الأحمديين، مما يضطر الأحمديون للذهاب للتسوق خارجها. وعلى بعد حوالي 100 متر من المنزل كان المعتدون في كمين غادر
فأطلقوا كان المعتدون في كمين غادر فأطلقوا النار عليهما. أصيب السيد محمد آصف بطلقة اخترقت كتفه الأيمن إلى ظهره، بينما أصيب السيد اثنان أحمد بطلقة في ساقه اليسرى. واصل المعتدون إطلاق النار بعد الحادث لنشر الرعب، في حين أظهر الشابان شجاعة وصبرا رغم إصابتهما، فقادا دراجاتهما النارية مبتعدين حتى سقطا بعد مسافة. وصلت الشرطة متأخرة بينما استمر إطلاق النار من المعتدين، مما حال دون نقل الجريحين إلى المستشفى فورا. وبعد وصول الشرطة، عندما نقل السيد محمد آصف إلى المستشفى، كان قد استشهد متأثرا بنزيف حاد. إنا لله وإنا إليه راجعون. سجل الحادث في مركز الشرطة فول نغر في محافظة قصور. وبعد تسجيل القضية تظل الأمور كالمعتاد على حالها دون تحرك يذكر، ولكن لنرى ماذا يحدث هذه المرة. لقد ألقي القبض على 3 أشخاص. إن السيد اثنان أحمد الذي أصيب في ساقه تعافى بفضل الله تعالى بعد تلقيه العلاج الأولي. منذ 3 سنوات يسود جو من العداء الشديد في قرية بلير في محافظة قصور. سجلت مرات عديدة دعاوى كيدية ضد أفراد الجماعة الأحمدية، وتعرض الأحمديون للعنف مرات كثيرة، كما طمست الكلمة الطيبة وآيات قرآنية من قبور الأحمديين في مقبرتهم. وفي القرية تفرض على الأحمديين مقاطعة شاملة، حيث يمنعون من شراء الحاجيات من المحلات، وحرموا من أخذ الماء من محطة تنقية المشتركة، ويضايق أطفالهم أثناء ذهابهم وإيابهم من المدارس. هذه هي الأوضاع هناك. دخلت الأحمدية في عائلة الشهيد عبر جده الأعلى السيد محمد دين، الذي بايع في قاديان بمناسبة الجلسة السنوية عام 1934 خلال الخلافة الثانية المباركة. وكان اسم جد الشهيد السيد محمد يعقوب. كان الشهيد الابن الوحيد لوالديه، وكان قليل الكلام واسع الحلم، يحب الجميع ويظهر تعاطفا معهم. كان مواظبا على الصلوات الخمس وسباقا في خدمة الجماعة. كان شغوفا بالمشاركة في المسابقات الرياضية التي تنظمها الجماعة، وحقق مؤخرا المركز الأول في إحدى هذه المسابقات الرياضية على مستوى المحافظة. كان يعتني بوالدته المريضة بالقلب رعاية تامة، وقالت والدته إنه كان ابنا مطيعا لها ولم يعصها قط، وكان محبا ومتعاطفا مع أقاربه وذويه. تقول شقيقته زاهدة رفيق إن أخاها كان يرعى الجميع، وكان أخا محبا ومتعاطفا جدا، كان يتوق إلى الشهادة وقد أكرمه الله بها. قبل استشهاده ب3 أيام رأت في المنام أنه أصيب بطلقة نارية، فاتصلت به في اليوم التالي لتطمئن عليه، وفي يوم استشهاده اتصلت به مجددا، لكنه قال إنه مشغول، فكانت المحادثة موجزة، وقال لها بأنه سيتكلم معها ليلا، لكن ذلك لم يحدث إذ استشهد في ذلك اليوم ولقي ربه. تقول شقيقته إنها كانت قلقة بسبب المنام، وكانت تكتب لي رسالة تطلب فيها الدعاء. وعندما وصلت إلى جملة رأيت في المنام أن أخي أصيب بطلقة، جاءها الخبر بأن أخاها نال الشهادة. كان الشهيد عضوا في مجلس خدام الأحمدية في محافظة قصور، حيث كان يشغل منصب ناظم التحريك الجديد. أما في الجماعة المحلية فكان يخدم كنائب قائد خدام الأحمدية وناظم الأطفال. ترك خلفه والديه وشقيقتين. يقول السيد نثار أحمد رئيس الجماعة في بلير إن الشهيد كان نموذجا في الأخلاق العالية والسلوك الحسنة. لقد وجدته خادما متواضعا يتمتع بدماثة الأخلاق والطبع الهادئ، ومحبا للخلافة ومطيعا لها. كان مواظبا على الصلوات وعلى دفع التبرعات، ومثاليا في العمل التطوعي وفي خدمة الخلق وواجبات الحراسة، وسباقا في المساهمة في جميع أعمال الجماعة، وكان بارا بوالديه ومهتما بها بكل عناية. ويقول السيد طارق أحمد معلم الجماعة إن الشهيد
كان صاحب خصال رفيعة، لم يكن في بيته تلفاز، لكنه كان يستمع بانتظام إلى خطبة الجمعة على هاتفه، أو كان يأتي إلى بيتي في مركز الجماعة للاستماع إليها. كان يسارع لتلبية أي دعوة لخدمة الجماعة، ويؤدي مهامه بمسؤولية عالية، ويخدم ضيوف الجماعة بإخلاص وحماس. نسأل الله تعالى أن يتغمد الشهيد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.